اقوى نصيحه نمدها لك الا راك في العشرينات خويا، الا راه في عمرك 20 عام، ما تخدمش عند الناس. ربي ما خلقكش باش تخدم عند الناس، تكون كعبيد عند البشر يطلعوا بيك لي بروجي تاعهم وكاع. اسيي دير البروجي تاعك وحدك، شركه مصغره، لا بغا كيما نقولوا حنايا طابله، ولا الا راك في البلاد الا بغا طابله صغيره تبيع وتشري فيها ومنا وكذا. وإلا كنت هنايا في اوروبا خويا اخدم حتى تدي لي بابي تاوعك، معليش اخدم حتى تريقلي لي بابي تاوعك وكاع، ومن بعداك اخدم عند روحك. دير التجاره اضعف الايمان انك تخدم في تي سي، هذه اضعف الايمان، انك لوطو تشري لوطو ودير بها ستاج او خدام عند روحك. ما تخدمش عند الناس، ما دامك خدام عند الناس والله العلي العظيم ما غادي تتطور خويا، ما غاديش تتطوروا خوتي. انا نمدها لكم نصيحه بالتجربه تاعي انايا. راك في الفانطون ابدا تخدم وحدك، تكل على روحك، دير حاجه اللي تبغيها نتايا، اللي تستمتع بها انت في حياتك، اللي من بعدك افيك لو طون ما تقلقش عليها تانيك، اعطيها عام عامين 3 سنين، ايوا من بعدك تكبر. هذيك الحاجه اللي تبغيها انت تكبر باش تستمتع بها وتتطور بها وتولي غني في المستقبل ان شاء الله.